في حركة ما بقدر اسميها هجرة، بس بقدر اسميها في حركة شغل كتير بين الطلاب اللي بيتخرجوا من الجامعات السورية أغلبا على الإمارات والسعودية بالذات. يعني حد الآن ما صار حركة بسوريا بحيث إنهم يجتذبوا الطلاب تبعيتهم بالجامعات على الأقل إنهم ما عندنا، لأن ما عندنا المشاريع. نحن دائما المشاريع الاستثمارية هي اللي بتشغل. نحن عندنا مشكلة كبيرة، عندنا مشكلة كبيرة. يعني أنا بحكي هالكلام هذا بجميع الأماكن اللي بقعد فيها. نحن عندنا دائما مثلا لازم تكون الدولة في خدمة الشعب، في خدمة المواطن، ولكن وصلت لمرحلة إنه صفى كل الشعب في خدمة الدولة. حتى الدولة صارت كجهاز. يعني نحن عندنا الموظفين إذا بدنا نحسب شو موجود عندنا كتلة رواتب وأجور بيتقاضوها موظفين القطاع العام إن كان بالمجال المدني ولا العسكري، بنلاحظ إنه في عندنا عبء كبير على الدولة. يعني بدنا موارد كثير. نحن ما عندنا بسوريا هالموارد الكافية لتغطي هالأمور هي، ولذلك دائما عم نوقع بعجز. من حوالي الشهر شطب مجلس الشعب بسوريا 506 مليارات ليرة، هي عبارة عن ديون القطاع العام على الخزينة. يعني شركات القطاع العام الخسرانة بدها الخزينة منا 500 مليار تم شطبها بجرة قلم بدون ما نحن نعمل أي عملية تطويرية بشركات القطاع العام. يعني نحن في عنا شركات خاسرة بنتيجة الأرباح السنوية. لما نحسب الأرباح والخسائر عنا شركات قطاع عام خاسرة، ولذلك بنلاحظ إنه لحد هلا عم تشتغل. يعني الدولة عم تصرف فعليا، الخزينة عم تصرف فعليا. من هي الخزينة؟ المواطن. ما نرجع نحن بالأساس هذا عم يروح على دخل المواطن. فكل ما مستوى الدخل عندنا بسوريا عم يقل، الليرة عم تنخفض قيمتها، التضخم عم يطلع لدرجات كبيرة، ما في عنا قوة شرائية. ولذلك نحن ما ممكن نكون بلد جاذب للوظائف، نحن بلد طارد لأن عندنا نسبة متعلمين كبيرة، فبنروح للمناطق الجاذبة اللي هي دول الخليج بشكل عام. هناك في استثمارات هائلة، ولذلك المواطنين بروحوا لهني. نحن هون ما عندنا. شو بدنا يعني؟ بدنا نجيب الشخص مشان ايش بدنا نجيبه؟ طيب بظل هالاقتصاد هذا، بظل هالمشاكل الاقتصادية هاي اللي صار لها قريب 14 سنة أكثر أو أكثر. أنا بتذكرها من سنة 1982 يعني 28 سنة صرنا بنقول بكرة أحسن. طيب شلون بالأخير يعني عمليا قلت إنه في نسبة متعلمين عالي، كيف تحت يعني ظل الاقتصاد بهالوضع هذا الحالي كيف نسبة المتعلمين عالية جدا بسوريا؟ طبعا نحن عندنا ما نسبة المتعلمين عالية بالنسبة لقياسا لعدد السكان، ما نقدر نعتبرها عالية كتير، يعني عادية جدا. ولكن هلا نحن عندنا فرق ما بين المحافظات الغربية والمحافظات الشرقية. يعني هلا مثلا الشام، حمص، حماة، حلب، لاذقية، طرطوس تختلف عن الحسك، القامشلي، دير الزور، بوكمال، وكل مكان. يعني أنا في إحدى عمليات أنا بعملي بدبي قمت بإجراء مقابلات توظيف لأشخاص بالاتش ار مانجمنت بعملية يعني إدارة الموارد البشرية. كنت من ضمن فريق لإجراء المقابلة. تفاجأت بأنه أحد الوظائف اللي نحن طارحينها بإعلان أنه جايينا واحد معه دكتوراه بالهندسة الزراعية من سوريا، جاي يشتغل مندوب مبيعات إطارات سيارات. فكان أنا سؤالي له شو السبب أنت دكتور هندسة زراعية بدك تيجي تشتغل مندوب مبيعات إطارات سيارات؟ قال لي لأن أنا بسوريا ما إلي شغل، أنا موظف معاشي ما بكفيني، ولذلك بدي أي وظيفة بالإمارات مشان علق فيها، وبعدين ممكن من خلال هالوظيفة هي انطلق لمجال التخصص تبعي. نسبة التعليم عندنا عالي، ولكن المؤهلات لما نحن مثلا عم نعمل مقابلات للأشخاص بنلاحظ انه الخريجين مثلا خريج الأدب الإنجليزي لا يتقن اللغة الإنجليزية، بنحكيه بالإنجليزي بنلاقي انه عنده قصور كبير بممارسة اللغة الإنجليزية. خريجين هندسة المدني ما عندهم التجربة،
يعني الفريش جراجويت، الانسان اللي بتخرج حديثا بتلاقي ما عنده اي تجربه عمليه، ولذلك ما بنقدر عليه، ما بنقدر نعتمد عليه لحتى مثلا يمضى عليه فتره لحتى يقدر. ولذلك نحن عندنا هون في ناحيه انه بالنسبه لسوريا لازم يقوموا باعاده هيكله المنظومه التربويه